مشاهدينا الكرام في كل مكان، متتبعي ومتتبعات قناة ماروك نيوز لاين، في هذه اللحظات الغنية ولحظات تاريخية يزورنا الخبير الاستراتيجي السيد عبد الرزاق الزريدي في يوم جميل، وفي يوم يعني بمدينة قلعة السرغنة، بعيدا عن البلاطوهات وبعيدا عن التواصل عن بعد. اليوم عبد الرزاق الزريدي الخبير الاستراتيجي المعروف على المستوى الوطني والدولي، مجموعة من المحطات التي شارك فيها عبد الرزاق الزريدي خاصة في نقاشاته وتحليلاته على المستوى الجيوسياسي والجيو الاستراتيجي. اليوم ضيف بقناة ماروك نيوز لاين هنا بقلعة السرغنة. سيدي عبد الرزاق الزريدي، فرحة كبرى وسعادة لا توصف وأنت بيننا هنا بقلعة السرغنة، لبيت دعوة الحضور، فأهلا بك مجددا سيدي عبد الرزاق. شكرا جزيلا أخي خالد، وجد سعيد باش نكون معك، وكل فرح وسرور وافتخار باش نكون معك ونتواصل معك في هذه العشية الجميلة، وتنشكرك على الاستضافة. شكرا جزيلا على الاستضافة. مرحبا سي عبد الرزاق الزريدي. اليوم سي عبد الرزاق الزريدي، وكما هو متعارف عليه ومعروف عنه داخل بلاطو ماروك نيوز لاين وفي مجموعة من المواقع الوطنية والدولية، يتحدث وبإسهاب كبير عن الدبلوماسية المغربية، عن الانتصارات الكبرى، عن المواضيع الجيوسياسية والاستراتيجية رفقة مجموعة من المحللين والخبراء الاستراتيجيين على المستوى الوطني والدولي. لكن اليوم الحلقة ستكون مغايرة تماما ومتميزة في نفس الوقت. اليوم سنقوم بتقديم ورقة تعريفية عن طريق أو على لسان صاحبه السي عبد الرزاق الزريدي. السي عبد الرزاق الزريدي، الناس يعرفونك بالخبير الاستراتيجي ويعرفونك برئيس يعني رؤى فيزيون، وكذلك رئيس المكتب المغربي البرازيلي للتجارة. عبد الرزاق الزريدي، للسادة متتبعي ومتتبعات ماروك نيوز لاين، من هو هذا عبد الرزاق الزريدي؟ عبد الرزاق الزريدي بن بليوط، لأن الأب ديالي اسميته بليوط الزريدي، من مواليد مدينة الدار البيضاء. أنا التكوين ديالي الأساسي هو أنني درت مهندس دولة في ميدان الهندسة المدنية الجيني سيفيل. في هذه 31 عام باش تخرجت من المدرسه المحمديه للمهندسين، وقبل من المدرسه المحمديه للمهندسين كنت درت لانستيتو اغرونوميك في الرباط، معهد الزراعه والبيطره، معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره في مدينه الرباط، اللي درت فيها الاختصاص ديال الجيني غيغال. يعني تكوننا في تقريبا في 1988. يعني وهذا هو التكوين الاساسي. كنت في الدراسه ديالي كنت سيونس مات، وقريت في المدرسه العموميه. يعني دخلت في 1972 في اكتوبر 1972 فاش بديت دخلت لمدرسه كيندي بمدينه الدار البيضاء. ومن بعد قريت في ثانويه بن بطوطه وبن تومرت ومولاي ادريس، هذو كلهم الاعداديه بن بطوطه وثانويه بن تومرت، ومن بعد مشيت لثانويه مولاي ادريس في انفاض الدار البيضاء. المهم من بعد هذاك الدبلوم ديال المدرسه المحمديه دخلت العالم ديال الشغل، وخدمت في القطاع. بديت في القطاع البنكي، ومن بعد مشيت خدمت في شركات ديال البناء بحكم الاختصاص ديالي، وخدمت كذلك في شركات دوليه ديال مواد البناء، منهم شركه لافارج وشركه سيمون فرونسي، هادو خدمت عندهم تقريبا واحد المده ديال بين جوج شركات، خدمت واحد 14 عام. 14 عام. وفي هذيك الشركات الدوليه تعلمنا الاسس ديال ليدرشيب والمانجمنت ولا جيستيون دي ريسورس هيومان، الموارد البشريه، وتعلمنا خصوصا التواصل، لان التواصل كانوا يعلمونا بان التواصل لا كومونيكاسيون هي المانجمنت، هي تسيير الشركه والانتاجيه، وتوصل للاهداف ديالك، وكيفاش تسطر وتخطط باش توصل للاهداف المسطره. واللي تنتعلموا كذلك تنتعلموا الاستراتيجيات، كيفاش تدخل لواحد السوق، كيفاش تتعامل مع الناس ديالو، كيفاش تتعامل مع العقليه، كيفاش تربح
تربح واحد نقاط في البار دو مارشي، يعني في انك تربح واحد النقاط، واحد المواقع في السوق على حساب المنافسين. وكانت هناك صراحه تعلمنا، كانت مدرسه للتكوين هذوك الميتي ناسيونال، تعلمنا فيهم التواصل، تعلمنا فيهم كيفاش تكون عندك واحد نظره شامله، نظره شامله للامور. وكذلك تعلمنا كيفاش تعبر الاخر، كيفاش تكون لك مقاربه رابح رابح، كيفاش تعايش وتسامح داخل المقاوله. وهذا الشيء كامل صراحه كان مهم في الحياه ديالنا وطبع المسار ديالنا. واهم حاجه في هذا الميتي ناسيونال، ولا كذلك في الشركات الكبرى المغربيه ولا في القطاع البنكي، هو التكوين المستمر. لانه داك الشيء اللي تنقراو في المدارس مع دابا السرعه باش يمشي العصر، تيوليو هذيك المعلومات خصك لابد تحينها ويكون عندك التكوين المستمر. احنا كمهندسين تحتنا الفرصه، وكان كانت عندنا الاراده باش نوعوا من مصادر العلم ديالنا، ونقراو امور اخرى من غير الهندسه اللي هي مساله تقنيه. قرينا لا جيستيون، قرينا المانجمنت، قرينا لا كومونيكاسيون، قرينا التواصل، قرينا، وهذا الشيء تتعلموا باش تكون انسان ناجح، وانسان عنده واحد تيحقق الاهداف ديالو الشخصيه. وكذلك كذلك تيخلي ان الشركه كوحده انتاجيه تيخليها انها تمشي بعيد وتحقق الاهداف ديالها، باش يتحقق هذاك الربح، وهذاك الربح تيعاود يستثمر. واحد الطرف منه تيمشي للضرائب، واحد الطرف منه تيمشي للمسائل الاجتماعيه. اذا ان الشركات كوحده اقتصاديه تتساهم في التنميه على العموم، وتتساهم بالخصوص في التنميه البشريه ديال هاد سيدي عبد الرزاق، بعد هذا السرد ديال المسار الاكاديمي ديالك والتجربه المهنيه الكبيره، عبد الرزاق الزريدي يلج عالم السياسه من بابه الواسع. والان عبد الرزاق الزريدي معروف لدى مجموعه من القنوات وعند الراي العام الوطني داخل المغرب وخارج المغرب انه خبير استراتيجي. التكوين ديال الخبير الاستراتيجي، على ما اعلم واعرف انك يعني من ابناء المعهد ديال ايريس بفرنسا، وهذا المعهد اللي خرج مجموعه من الخبراء الاستراتيجيين على المستوى الدولي والعالمي. عندنا كفاءه وطنيه بحال السي عبد الرزاق الزريدي اللي هو كذلك خريج وهو جالس معنا الان. السي عبد الرزاق الزريدي، هذا التكوين في الجيو استراتيجي وفي الجيو السياسي، وعرفناك من خلال مجموعه من النقاشات ومن الحوارات الصحفيه، عطيتي مجموعه ديال النقاط وفسرتي مجموعه ديال النقاط اللي خاصه بهذه الانتصارات الكبرى اللي حققها المغرب بالقياده تحت القياده الساميه لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. اذا السي عبد الرزاق الزريدي، شنو هو الافق في هذا المجال ديال التحليل والتفسير الجيوستراتيجي والسياسي؟ تمام. يعني بعد التجربه ديالي في الميدان ديال الشركات، في القطاع، في لي ملتي ناسيونال، في الشركات الدوليه والشركات الوطنيه الرائده، من بعد خرجت درت المقاوله ديالي. يعني انني ما بغيتش نبقى اجير سالاريي، قلت غنمشي نعول على نفسي ونخرج نخدم. التجربه اللي كانت عندي هو انني ملي خرجت من المحور الدار البيضاء والرباط فين كانوا لي ميتي ناسيونال، مشيت لواحد المناطق بعيده على محور الدار البيضاء الرباط، وتماك خديت تجربه. جيت لمراكش، ومشينا لتامنصورت، جينا لقلعه السراغنه، مشينا كذلك الاقاليم الجنوبيه. يعني حاولنا نشمروا على الساعد ديالنا ونمشيو نقلبوا على مصادر الرزق، وديك الاستفاده اننا نستافدوا نعولوا على راسنا باش نحققوا الرفاهيه ديالنا. هذيك التجربه كانت عظيمه انني ملي خرجت ما بقيتش محصور في العالم ديال لي ميتي ناسيونال، ولا خرجت نشوف المغرب الحقيقي. وهذيك التجربه اللي كانت عندي فاش خرجت نخدم، هذه دابا تقريبا واحد اكثر من 15 عام، فاعطتني واحد التجربه كبيره باش نعرف الانسان المغربي ونفهمه ونفهم الامور المجاليه، الامور ديال الاستثمار، العقليه ديال المناطق ديالنا، والتنوع ديال المغرب، التنوع ديال المغرب بالروافد ديالو المختلفه. وكانت واحد التجربه مهمه في المسار ديالي الانساني، في المسار ديالي الشخصي، باش هذيك التجربه خلتني انني تنشوف الامور بواحد النظره اخرى احسن ملي كنت محصور غير في السالاريا
وفي العالم ديال انني خدام انا عند الشركات. يعني ان هذيك التجربه فيها واحد المغامره، فيها واحد التعب، فيها واحد الخوف من المستقبل، فيها واحد شويه ديال انك تخرج من منطقه الراحه ديالك، لا زون دو كونفور، تخرج منها باش تمشي تكتشف عوالم انت ما تتحكمش فيها. فهذيك تعطيك واحد القوه، وتتبقى تعرف كيفاش خصك تحدد الاولويات باش تقطع سفر الحياه في بر الامان. اذا عاد من بعد دخلنا للسياسه. السياسه صراحه جات صدفه. السياسه باش دخلنا لعالم السياسه، وانا لكن شي حاجه ندمت عليها في حياتي هو انني ما دخلتش للسياسه شحال هذه صراحه. هذا ميساج خصهم يفهموه الناس، لانه السياسه واحد المدرسه عظيمه. دابا في هاد 3 سنوات اللي تنديروا السياسه، كنا درنا السياسه كنا تنقراو في المدرسه المحمديه ولا سيتي اغرونوميك، كنا تنديروا النضال مع الطلاب ومع الطوائف اللي كانت ديك الساعه والاحزاب السياسيه اللي كانوا القاعديين، كان الاتجاه الاسلامي، كانت امور اللي كنا عشناها هذيك الفتره مع الاخوان مع الطلبه وداك الشيء، وكانت عندنا داك الحس النضالي وداك الشيء. ولكن السياسه بالطريقه اللي دخلنا لها دابا فهي مدرسه. انا تنشجع الاطر واخا العقبات، واخا يعني الانسان تيكون انه تيوقع له واحد المشكل، ديال انه تيفشل وتيشوف بانه الناس غادي ضد التيار، بعض المرات الانسان تيعاني من الاقصاء ديال الناس اللي قدام السياسه. فهنايا السياسه انا بالنسبه لي كانت مدرسه عظيمه ديال التكوين، وبكل تواضع خلتني انني نطور بزاف المهارات ديالي، وخلتني نخرج هذوك التجارب كامله والتراكمات اللي كانت عندي. انا في الميدان السياسي جينا بواحد المقاربه ديال الابداع. يعني الانسان تيدخل لواحد المشهد خصو يبدع فيه. يعني ما خصكش دير بحال الناس اللي يديروا اخرين، لانه ولا كنتي جيتي بحال تيديروا الناس تسمى غير واحد انسان ان سويفور اللي متبع الامور. وهذه هذا ماشي احنا الاطر والناس تفكر خصها تجيب واحد المقاربه جديده باش الناس يقولوا العمل السياسي بغينا بحال الشكل ديال العمل السياسي. دونك هذا هو الهدف ديالنا. فالعمل السياسي تيخليك اولا تشوف الامور تشوف كل ما يهم السياسه العموميه، كل ما يهم الانسان، كل ما يهم الرفاهيه ديالو، التنميه البشريه ديالو، كيفاش التقدم ديالو، ديفلوبمون كيفاش خصو يكون. هذا الشيء كامل السياسه هذا هو المشهد ديال السياسه. هنا خليني نسولك السي عبد الرزاق الزريدي بهاد لي كومبيتونس ديالو وبهاد التجربه وبهاد المسار الحافل من مجموعه من يعني ديال الدبلومات، الشهادات العليا، الممارسه المهنيه، الممارسه السياسيه الفعليه كذلك، كخبير استراتيجي يمارس السياسه من منظور اخر. الان بدات يرجع لنا عن طريق شبكات التواصل الاجتماعي خطاب عدمي، خطاب فقط من اجل الترصد للفساد او معنى ذاك الفساد الغامض. هذا يعني انت وانت تتسرد ديال المسار ديالك الاكاديمي والتجربه ديالك على المستوى الجيوستراتيجي والجيوسياسي، كيفاش تشوف واش هذا الخطاب اللي هو عود حياه ديال بعض الجهات اللي عندها يعني خطاب ربما صنفوه الناس خطاب العدمي، الفساد هنا يجب كذا، ودائما هناك ذاك العلاقه المقطوعه بين هذا المعارض وبين السياسات العموميه في الدوله المغربيه. ورغم هذه الانتصارات كامله ولكن الناس ما مقتنعينش بهذا سميتو، ولا زالوا يمارسون خطاب ديال الستينات والسبعينات. انتم كخبير استراتيجي وقلتي واحد بالحرف انا ندمت ما دخلتش السياسه، والمغرب محتاج الناس وكفاءات اللي ممكن تدبر السياسه بفعل علمي اكاديمي. تعليقكم على هذا؟ تماما اخي الكريم. اولا كما قلت لك في التكوين ديالنا من دخلنا للسياسه دابا انا تنتابع واحد التكوين مهم اللي هو لو سيكل سيرتيفيون اون جيوبوليتيك دو موند، من هاد يعني الجيوسياسيه العالم. واحد تكوين عالي اللي هو تشرف عليه
الخبير الجيوستراتيجي والجيوسياسي العالمي المعروف باسكال بونيفاس، مسيو باسكال بونيفاس، هو اللي تاثرنا دابا وقربنا ناخذوا الدبلوم. هذا كنت نديرو سميتو كومبروندر لو موند، فهموا العالم. وهذا التكوين هذا صراحه مستوى عالي جدا في الجيوسياسيه. وهذا التكوين هذا درناه بشراكه مع لا بي دي، لاسوسياسيون بور لو ديفلوب بور لو بروغري دي ديريجون، اللي موجوده في الدار البيضاء اللي فيها احسن الكفاءات ولا كريم دو لا كريم الكفاءات من عالم الاعمال وعالم الثقافه. وهي تتسمى جمعيه القاده، جمعيه القاده لا بي دي اللي في الدار البيضاء. وانا تنتشرف انني درت هذا السيكل مع شي ناس كبار، وهذا السيكل هذا يقوي المعرفه ديالي بالمسائل الجيوسياسيه والجيوستراتيجيه. يعني انني ملي تنتكلم على لا جيوبوليتيك ولا لا جيوستراتيجي راني تنتكون فيها، وبحكم العلاقات الكبيره اللي عندي في العالم في اسبانيا، لانه سكنت في اسبانيا 1 عامين وتنفهم السياسه ديال اوروبا وديال اسبانيا. كنا درنا جمعيه تماك، وعندي اصدقاء من عالم السياسه في فرنسا وفي اسبانيا، بالخصوص في الحزب ديال ماكرون. وكذلك في اسبانيا عندي اصدقاء بزاف من حزب الاشتراك الاسباني ديال بيدرو سانشيز. وكذلك عندنا علاقات مع امريكا اللاتينيه اللي تنديروا فيها الدبلوماسيه الاقتصاديه الموازيه، حيث في البرازيل عندنا غرفه التجاره البرازيليه المغربيه المقر ديالها في ساو باولو، وانا تنمثلهم هنا في المغرب وفي افريقيا. وكذلك عندنا علاقات كبيره مع دول امريكا اللاتينيه، بحكم انني تنتقن كذلك اللغه الاسبانيه وتنقراها وداك الشيء. يعني هذا الشيء كامل تيعطيك واحد الزخم، واحد القوه باش تفهم العالم اللي داير بك، وباش ملي تدخل للسياسه كما قلت يا اخي جالي. السياسه دابا احنا على ابواب نظام عالمي جديد. المنظور الفكري لو باراديغم ديال السياسه تبدل، ما بقيناش ما يمكنش الخطاب القديم بعقليه ايديولوجيه قديمه، بمنظور فكري قديم ديال سنوات الحرب البارده. يعني اننا نجيو نديرو نقدموا بلادنا. العالم دابا فيه في ازمات كثيره، واصبح عالما معقدا متوترا، اصبح عالما غير مستقر. السياسه السياسه خصو يمشي في المقاربه ديال التنميه وديال الاقتصاد وديال النماء وديال الجيو-اقتصاديه والجيو-استراتيجيه لفهم العالم. ما يمكنش الدوله والمؤسسه الملكيه، احنا عندنا هنا في المغرب عم تمشي بواحد الفكر استراتيجي متنور استشرافي اللي خلى ان بزاف الدول تتشيد بالانتصارات الباهره ديال المملكه المغربيه والاختيارات ديالها الصائبه بقياده جلاله الملك نصره الله وايداه. عنجيو عن يعني عن نخدموا بعقليه قديمه. اذا هنا ما يمكنش داكشي. علاش حنا من المنادين ديال ان الفاعل السياسي خصو يكون عنده واحد التفكير ديال الوقت، واحد خصو يجيب مقترحات، يجيب بافكار، يكون واحد المشتل ديال يكون انسان تيفعل السياسه العموميه، يكون انسان ديال التواصل، يكون انسان تيعرف اشنا هي تسيير الموارد البشريه. مهمه الموارد البشريه، خصو يكون عنده واحد التكوين بسيكولوجي. خصو كذلك هذاك الفاعل السياسي خصو يكون عنده واحد الشخصيه متوازنه. ما يمكنش، خصو يكون مثال. وهنا هذا هو المشكل عندنا في المشهد السياسي في المغرب. وتنظن بان المرحله القادمه سنناضل وسنجاهد من اجل انه نطلبوا حسابات الفاعل السياسي. انت باغي دير السياسه، متفقين مزيان، ولكن السياسه عندها واحد التاثير على السياسه العموميه وعلى المستقبل ديال البلاد. ما يمكنش نعطيو مسؤوليه لواحد اللي لاسباب ايديولوجيه ولاسباب انتخابويه تنضيعوا البلاد ونضيعوا المصالح العليا ديال البلاد. اذا حنا من الناس اللي تيناديو بالكفاءات وبالعقل، وبانه اي فاعل سياسي بغى يكون في مجلس المدينه ولا بغى يكون في رئيس مجلس ولا في المجلس الاقليمي ولا في الجهه، خصو يكون انسان عنده كفاءات، عنده واحد البروفايل خاص، واحد البروفايل ديال التواصل، واحد البروفايل ديال العطاء، هذه الخدمه ديالو. اذا لا كان تيحسب بانه يدخل السياسه باش يربح الفلوس ولا باش يخدم المصالح الشخصيه ديالو، هاد التوجه حنا ضده. داك الشيء علاش تنقولوا بان
المقاربه ديال السياسه كيفاش نشوفوها احنا مقاربه خصها تنبني على المنهجيه وعلى العلم وعلى انك تكون مثال ديال الفاعل السياسي من اجل الصالح العام. هذا هي الفلسفه ديالنا للفعل السياسي. نعم. السي عبد الرزاق الزريدي، عرفنا عليك المسار الأكاديمي، عرفنا الانخراط ديالك على المستوى الجيوسياسي والاستراتيجي، عرفنا الممارسة السياسية كذلك. بغينا نعرفوا السي عبد الرزاق الزريدي يعني الشخص، يعني في المحيط ديالو، في علاقاته، في تماما. انا بالنسبه لي انا من واحد العائله اللي فيها واحد 10 الوالده، احنا عائله فيها 10 الاشخاص. انا هو الرابع للوالده ديالي من في الدار البيضاء. دابا مازالت تسكن في البرنوصي، الوالده الحاجه، والوالد الله يرحمه توفى هذه 21 عام. يعني كان العمل ديالو عادي. كان احنا كنا من الطبقه الشعبيه في مدينه الدار البيضاء بوسبيل القديم، وحدا فين كاين دابا مسجد الحسن الثاني، وكنا تنلعبوا تماك وعشنا حدا فيردان وعشنا هذيك الامور. دابا انا متزوج، عندي 3 الوليدات. عندي ولدي محمد امين عنده 20 عام، تيقرا تتبع الدراسه ديالو في الولايات المتحده الامريكيه، انترناشونال بيزنس، وكانت تيدير الرياضه في اوروبا وداك الشيء عز عليه الرياضه. وعندي بنتي فاتين حتى هي عندها 16 عام، حتى هي قريبه البريمير اني باك، حتى هي في سيستيم تتقرا هذا الشيء ديال اللغات وداك الشيء مزيان. وكاينه كنزه عندها 8 سنين. هذا هو. وانا شغوف تعزيل القراءات، ديال الرياضات، ديال التواصل. عندي تنتبع الكره، كره القدم تنعرفها لانه من السبعينات وحنا كنا تنتبعوا الكره وداك الشيء. وعزيز عليا الامور هذه الجيوستراتيجيه والجيوسياسيه. ودابا هذه الساعه هذه كاع الوقت ديالي صراحه اعطيه لهذا النضال السياسي، لان بلادنا محتاجه الناس اللي يكونوا عندهم تضحيه من اجل هذا الوطن الغالي. وكذلك محتاجه لواحد المثال ديال الناس اللي يكونوا رجالات المرحله، باش نواجهوا دوك الناس اللي شويه باقين ما فهموش العالم الجديد. وخصنا ندخلوا ونتقارعوا معهم ونديروا التدافع السياسي باش نبينوا هذه الامور هذه. هذا هو اللي كاين. يعني واش التدافع السياسي السي عبد الرزاق من اجل التدافع السياسي، او السي عبد الرزاق يعبر على ما استنتج يعني عن طموح سياسي بالانخراط في العمليه الديمقراطيه من بابها المؤسساتي؟ يعني التدافع السياسي هو حق مشروع، هو اللي تيخلي هناك مقارعه الافكار والعمل الجاد. حنايا تنقولوا بان بلادنا في واحد المرحله حساسه من التاريخ ديالها، وهذه الانتصارات الباهره والتاريخيه واللي تكلمنا عليها بزاف اقليميا وجهويا وعلى الصعيد العالمي خلات بوءات المملكه المغربيه الشريفه بقياده جلاله الملك نصره الله وايده ان بلادنا ولات واحد الدوله محوريه. وحنا ولات عندنا واحد المسؤوليه، واحد التضحيه جسام باش نكونوا في المستوى ديال هذه المكانه ديال بلادنا. داكشي علاش خصنا نمدوا يدينا وندوا الاخوان المواطنين ونتعاونوا معاهم باش نطلعوا المستوى ديال التنميه البشريه ديالنا، باش نقدروا بلادنا فعلا انها تولي دوله صاعده ودوله متقدمه بفضل هذه الفرص العظيمه اللي عتاح لنا في اطار الجهاد الاقتصادي. لان بلادنا بلاد الشرفاء مقبله على مشاريع مهيكله عظيمه، وحنا بغينا نسوقوا هذه ليماج ديال بلادنا، وبغينا كذلك ان الناس يفتخروا بالمغرب، يفتخروا بالوطنيه ديالهم، لان بلادنا بلاد عريقه، بلاد قويه، بلاد فيها واحد التنوع. احنا دابا بلادنا بغينا تلعب ان شاء الله واحد الدور ديال حوار الحضارات. المغرب ماشي بلاد ديال تيقلب على التسلح، على سباق التسلح، ولا الهيمنه. المغرب الدور ديالو هو دور انساني،
دور ديال السلم والاستقرار، دور ديال العيش المشترك. والدليل على ذلك هو انه دابا المغرب ولا مثال ديال العيش المشترك. تصور انه الاخوان الجاليه، الاخوان المغاربه اليهود اللي انهم دابا ولاو سفراء ديال المملكه المغربيه في العالم، انهم مشاو حماهم المغفور له محمد الخامس، ومشاو هاجروا البلدان في العالم كامل، في نيويورك، في تورونتو، في تل ابيب، في فرنسا، ولكن بقاو تذكروا المغرب. وهذا واحد المثال كبير ان هذاك حب الوطن ديالهم. وحنا حنا تنقولوا لهم، تنمدوا يدينا وتنقول لهم تنفتخروا بهذا الشيء، لانه دابا ولات التجربه ديال التعايش والتسامح ديال المغاربه، سواء كانوا مسلمين ولا مسيحيين ولا يهود، ولا تدرس في الدول الاسكندنافيه، لانه تسامح. المغرب عنده تسامح، حنا تنستاهلوا هذه المكانه هذه. اذا حنا عندنا واحد الدور عظيم في حنا عند الميساج ديالنا والرساله ديالنا للعالم هي رساله حب، رساله ماشي رساله ديال النزاع وديال الهيمنه وديال القلاقيل. بالعكس، بغينا انه رابح مع جميع الدول الاقليميه والعالميه، باش نكرسوا هذيك الصوره ديال الاشعاع الحضاري ديال المملكه المغربيه الشريفه. شكرا لك الاستاذ عبد الرزاق الزريدي، الخبير الاستراتيجي. اليوم انت ضيف عندنا في قلعه السراغنه. قلعه السراغنه ترحب بهذه الكفاءه العاليه، بهذا الخبير الاستراتيجي. لبى دعوتنا من اجل يعني تسليط الضوء على الحياه الشخصيه والحياه العمليه والحياه السياسيه كذلك للاستاذ والخبير الاستراتيجي عبد الرزاق الزريدي. مشاهدينا الكرام في كل مكان، كنتم معنا في هذا اللقاء الخاص مع الخبير الاستراتيجي عبد الرزاق الزريدي. دمتم في رعاية الله، وإلى حلقة ولقاء قادم بإذن الله. شكرا جزيلا أخي العزيز.